عندك المستقيم عندما تسجد ينفتح اكثر من اللازم، اي يعني نقدر نسميه ال Lenckmer's rest، عندك ينفتح اكثر. تشوف انه يسمى بالعربي مثل ما قلت لي الضراطيه بالضبط، تسمى النقب، النقب بالعربي الفصيح، مو ال impout، ال outpout عندك ينفتح اكثر من اللازم، تبدي تخرج هذه المسائل، فعليك يا مراجعة دكتور اقرب يا دكتور. يا دكتور ساعدنا. نعم. الله يساعدك يا دكتور، يعني مرات انحرج انا ويطلع يعني اصوات قدام الزملاء والاخوه، الله يساعدك يا دكتور، ساعدنا يا دكتور. لا. الله جابك. الله يبارك فيكم بالسعوديه. شوف ابني اسمعني، ابني هذه الاصوات تطلع خفيفة او ثقيلة بغض النظر، بس انت طلع اصوات. هذه انه النقب عندك متوسع اكثر من اللازم، اسف، لانه بالتهاب حسب اكلك، انت تاكل حرارة، هذه الحرارة تبدي تخرج من وين؟ ليس من، اسف. يعني ويقعد ساعتين على مود يشرح لي، زين يقول لي خذ حبوب وخلاص يا زير. اخ يا الله، والله زير انت مجنون. ايراد فريق ايطالي انه يتوصل للقيادة. هلو هلو حبيب قلبي رائد الغزي، حياتي تفضل قلبي. يعني ليه تخلوني اشيلك زيج؟ تخسى والله، والله تخسى، اطحن عظامك بالروم. تشيلني زيج شنو؟ انت بتعرف يا من تتكلم؟ F100، F100، عمم اسمه بالسكايب. عزيزي انت اقرا عدل، اول شيء اقرا عدل. F100 صلاح. السلام عليكم، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. لك جاي اقول لك شلون يعني اشك زيجي، اشك ثوبي، اطق روحي واموت. تشتغل بال private. الزير وردة مال الله يا رجل. يا اخي هو ظل بيها وردة، انا صار لي ساعة ادز له private.